الطائر الوحيد اللي ممكن يقتل انسان بضربه واحده من رجله، طائر الكاسوري، وهو اخطر طائر في العالم. وزنه بيبقى حوالي 90 كيلو وما يعرفش حاجه اسمها خوف. بيقدر يهاجم اي حيوان حتى لو مفترس، ولو هو موجود في حديقه حيوان مفتوحه ليك عارف انه بنسبه كبيره هيهاجمك وانت في العربيه، ولو جري وراك مصيرك هيبقى مجهول لانه اسرع من اي انسان على الارض. والعلماء لما جم يفسروا هو ليه عدواني بالشكل المخيف ده، لقوا ان الام لما بتبيض بتسيب البيض بتاعها وتدور على ذكر تاني تتجوزه، وان الاب هو اللي بيرقد على البيض، فبيطلع الطائر مفتقد لحنان الام وبيبقى عنده حاله من العدوانيه والهجوم. ما تنساش تعمل فولو ولايك وتركز معايا.